Our next session is about sports media and how can media generally help with advancing and growing sports to reach to every person, to every household, to every avenue. In generic terms, what are the strengths and the strongest approaches that the channels different from each other, being digital, being direct TV or even radio, can play a role for the Arab sports coverage. I believe we have Mr. Hussam Barakat joining us today to share with us his experience. Mr. Hussam technically comes from a long path in this industry. He's a former Quora Sport Chief Editor and currently the director of Ru'ya Media Academy. Mr. Hussam, thank you for joining us today and welcome to the forum. Thank you, Mr. Khalil. Shukran jazilan. Thank you, everybody. Shukran, Captain Samer, our Olympic hero in Jordan. يعني هاي الفرصة العظيمة اللي يعني أنا تمكنت إني أكون موجود معكم من خلالها. يعني I appreciate it a lot وبعبر عن تقديري واحترامي لكل حدا مشارك معنا في هذا الفورم العظيم. أهلا وسهلا فيك. شرفنا فيك. بتحب تتحدث باللغة العربية؟ أنا بترجم. أنا بحب أعمل ميكس، يعني بحب أمزج، بس إذا كان شعرتوا إنه تحتاج بعض الشغلات أنا جاهز، ما عندي مشكلة. تفضل خذ راحتك وأنا راح أتابع مع الترجمة. Yes, thank you. أنا I will share 3 slides if I can from my presentation إذا بتعطوني ال ability to do it. طبعا. Okay, you can start now. كتير yes في شغلات كتير. A lot of things around the world now is going to be change. فبحب كتير أحكي عن الميديا in our recent time. الميديا حاليا، إيش هي الميديا الآن؟ أنا بحكي عن سبورت ميديا وبحكي عن الميديا in general، مش بس سبورت ميديا لحالها. في مصطلح جديد، في شغلة طلعت جديد في العالم coming up in the world اسمها talking head syndrome، متلازمة الرأس الناطقة. إحنا كإعلاميين كنا كتير مش فاهمين إيش معنات هذا المصطلح في الوطن العربي. In the Arab world we didn't understand exactly what this is mean، اللي هو talking head syndrome أو متلازمة الرأس الناطقة. في زمن الإعلام الجديد، في الزمن اللي إحنا داخلين عليه النيو ميديا أو الديجيتال ميديا، هلا كتير صار مهم إنه إحنا كإعلاميين أو إحنا كرياضيين بشكل عام كتير صار مهم إنه نتخلى عن الأوفر ثينكينج، التفكير الزايد على اللزوم. نبلش نفكر كيف نحكي مع الناس بقلوبنا، how to talk with people through our hearts not through our minds. كيف نحكي معهم من خلال القلب وليس من خلال العقل، كيف نحكي معهم من خلال المشاعر وليس من خلال الأفكار المرتبة أو المنظمة. هذا المصطلح اللي انوجد في العالم حاليا عماله بياخذ خطوات يعني ستيب باي ستيب عشان يدخل على العرب وورد أو على الميدل إيست بشكل عام. شو معنات هذا الكلام؟ What do I mean by saying talking head syndrome؟ أول شيء لازم نكون عارفين شغلة واحدة، إنه إذا أنا بشتغل جراح قلب أو بشتغل طيار أو بشتغل قائد حربي، لازم يكون عندي متلازمة الرأس الناطقة، لازم يكون عندي، لأنه بدون متلازمة الرأس الناطقة أنا ممكن أدمر أشياء كتير. لكن إذا أنا بدي أشتغل إعلامي أو بدي أشتغل بالإعلام لازم أتخلى عن جزء من الأوفر ثينكينج تبعي. I should let it go. لازم أتخلى عن التوكينج هيد، هذا لازم أتخلى عنه. كيف بعمل؟ بقول لك عشان أنا أدخل للعصر الجديد وأقدر أخاطب الناس في نيو ميديا. If I would like to talk with people through new media, through digital market,
لازم أنا أبلش أفكر كيف أتخلى عن العقل الزائد وأدخل على القلب، كيف أتحدث مع الناس بمشاعري. عشان هيك في قصص الرياضيين على سبيل المثال، إذا أنا بدي أحكي عن رياضي في العصر الحديث، مش لازم أحكي بس اسمه، لازم أحكي إذا عنده عائلة أو لا، لازم أحكي إذا هذا الرياضي عنده أحلام أو لا، لازم أحكي هذا الرياضي حياته الخاصة شو معناها، إذا عنده بيت جديد، إذا عنده سيارة جديدة. بنلاحظ إنه كبار اللاعبين في العالم الناس عم تهتم بحياتهم أكثر يمكن ما بتهتم بتنافسهم في الملعب. let's say an example، مثلا let's say ميسي أو كريستيانو رونالدو. الناس الآن بيحاولوا يفكروا قديش يعرفوا أشياء عن حياة كريستيانو رونالدو وميسي أكثر ما يعرفوا قديش الأرقام اللي بيسجلها رونالدو وميسي. هذا كله بيرجع الصحفي أو بيرجع الإعلام لمربع أكبر، إنه كيف أنا how to start giving these people a lot of information not only about the sports number، كمان أعطيهم معلومات about the life، كيف الحياة، كيف الفاميلي، كيف بيمارس الرياضي حياته على مدار اليوم. وهذا الشيء اللي احنا بدنا نبلش نفكر فيه كإعلام، نفكر كيف إنه هذا الإعلام لازم يتغير من مرحلة لمرحلة. how to change our minds عشان to go step forward. دكتور محمد مطاوع راح يحكي أكثر عن النيو ميديا وكيف دخلت على عالمنا، بس أنا حاسس خليل إنه عندك كلام لازم تحكيه هلا، تفضل. أنا بس حابب أترجم للمتابعين تسمح لي to translate Mr. Hussam's point with focusing on the thinking head syndrome. Actually, it's quite near and dear to my heart as well. It relates to my specialization in digital transformation, where the focus on digital media more is driven from a personalized experience, knowing more about the person rather than the being of them, instead of just knowing them as numbers. He gave a couple of examples about Messi and others as well. We just don't want to know that he scored this many goals or he's attended this many events. Rather, we want to know more about what does he do with his spare time, about his family, what does he do with his children, his involvement with the community. Give him more of a personalized, close to the heart, through the mind, through the head kind of approach, which makes now digital the path for that. And digital socialism, digital community becomes more interested in following the athlete as a person, not just as a media tool, which is unlike the past where the name and the achievement were summarized in less than a minute. Now you can have a conversation about the athlete and get closer to them while they're far, but you feel there are a lot of in common between yourself and the athlete that you admire and what they've done with their life. To that extent, it is also important to note I would say the media engine here plays a role in bringing forward that aspect of helping people realize the social importance and social impact of the athletic idols that people look up to. I know we've had Dr. Muhammad with us just a moment ago. I believe he's joining us again. Khalid, do we have Dr. Muhammad? There he is. Dr. Muhammad Mutawa, thank you for joining us. Can you hear us well? Can you see us well? We can't hear you. You need to sign in so that we can hear you. لو جرب تشيل السماعة دكتور محمد، ممكن يكون الغلط من السماعة. أعتقد needs to sign in first. Can you hear us, Dr. Muhammad?
يبدو انه في واضح إنه مش سامع. نعم في خلل تقني مش مساعد دكتور محمد انه يتواصل معنا. اذا اسمح لي انتقل لنقطتي الاخرى. احنا تحدثنا عن الهدف، ولكن الآلية والماهية ستبقى تحدي. التغطية الإعلامية الآن بتمتزج ما بين التلفزيون، الراديو and the different channels like computer and mobile phones. هل تعتقد إنه في لأحد من هاي القنوات أو القنوات سطوة أكبر أو شعبية أكبر للتواصل مع العالم الرياضي؟ سؤال في مهم جدا وفي مكانه، يعني زي ما بيقولوا على الجرح. كنت أنا لسه بدي أقول إنه التولز اللي لازم يستخدمها الإعلامي الآن في عالم الرياضة راح تتغير بشكل محوري، لأنه إحنا صار عالمنا عالم بحب يشوف أكثر ما بحب يقرأ، يعني فيجوال ايج. صار العالم عالم يشاهد، عشان هيك صار جدا للإعلامي الرياضي وغير الرياضي إنه يعرف كيف يقدم المحتوى على شكل فيديو مش بس على شكل كتابي. نعم. والفكرة اللي أنت بدك توصلها، لأنه أنت لازم توصل للناس بشكل عاطفي، فأنت لازم لما بدك توصل للناس بشكل عاطفي لازم تراعي الكثير من النقاط. لازم تراعي إنه لازم يكون عندك خبرة بالبادي لانجوج، how to express your يعني ideas، كيف توضح للناس، كيف تستخدم جسمك في التعبير عن مشاعرك، كيف تخلي المحتوى اللي أنت بتقدمه الكونتنت تبعك مرئي وليس فقط مقروء أو مسموع. كل هاي الأمور بتخليك تقدر تدخل على العصر الجديد اللي هو عصر الفيجوال ايج، عصر إنه الناس بتشاهد أكثر ما بتسمع أو بتقرأ. وسائل الإعلام إذا الكل عم بيلاحظ تحولت من وسائل إعلام موجودة على منصات ثابتة لوسائل إعلام عم تتغير وتتحرك على كل المنصات. فبتلاقي الإذاعة صار عندها تي في، صار عندها نقل بث ومباشر على السوشيال ميديا، بتلاقي التلفزيون صار عنده المحطة وعنده أيضا السوشيال ميديا، الصحف صار عندها الجريدة الورقية وصار عندها أيضا استوديوهات، بمعنى إنه عم بتبث فيديوز على السوشيال ميديا. فأنت الآن بدك تدخل العصر الجديد، بدك تكون عارف إنه القلم لوحده ما بيكفي، ما بيحرك المشاعر. نرجع لنقطتنا الأولى اللي هي متلازمة الرأس الناطقة، إنه أنا الآن بدي أبلش أعبر عن مشاعري أكثر. عشان هيك الناس لازم يشوفوا المحتوى بعينيهم عشان يقدروا يشعروا أكثر بقيمة هذا المحتوى وأهميته. جزيل الشكر. اسمح لي أترجم للحضور. Mr. Hussam just emphasized the importance of content, and now content is being created and produced by the owner directly, unlike in the past where TV stations and radio stations and producers might sponsor creating that content for an athlete. An athlete needs to be more aware of the requirement of this content to be up to the level to accommodate the thinking head syndrome, get to the hearts of people, embed messages in there that get people to relate more to what he or she is doing. That being done and said, TV stations and radios, things that we use to consider visual and fanatic, now are also using digital channels to reach the people at a wider scale through Twitter, through Facebook, through YouTube, and the different type of platforms that they may adopt, where that content that the athlete is creating can be tailored, can be sent to specific demographics and increase the engagement, increase the viewership, as well as enrich the education and culture of the community about this specific sport and this specific athlete. Hussam, you started like writing in the newspaper reports, and then after that you started become chief editor on the online like a website at maktub.com, and then you were to Eurosport Arabia, like chief editor of Eurosport Arabia for like
many years, and then went to Quora.com, and you were also the chief editor of Quora.com. So you were into a lot of phases, from traditional writing to online writing, then to video, to whatever. So maybe you are the best person in all of the media to tell us what is the nicest experience for you? What is you enjoy the most? Do you enjoy the traditional media, or you like the current new video and the new media? What's your opinion about that? اوكي كثير حلو السؤال سامر. اذا بدي احكي مع بداياتي فانا بكون عاطفي جدا. كل واحد بيكون دائما عاطفي ايموشنال لما يكون يعني thinking of his start، بس الوقت والقطار هذا بيقول لك اركب او لا تركب. يعني انت موجود على المحطه، بدك تترك الجريده وتركب بقطار الديجيتال، اهلا وسهلا. ما بدك خليك على المحطه، ما في مشكله، لكن اذا ما ركبت لازم تكون عارف انك مش حتوصل. الفكره وين؟ انه الناس الان بغض النظر عن تجربتك الجميله او مشوارك الجميل، هم بدهم معلومه سريعه وبدهم اياها باسرع الطرق وباقصر الطرق، وبدهم يشوفوها بعينيهم كمان. عشان تحقق لهم هاي الغايه انت مضطر تغير نمط الاداء تبعك، من انك انت تقعد تفكر شو بدي اكتب وتقعد ساعتين تتخيل اللي انت بدك تكتبه وتتخيل احلى مقدمه وتتخيل احلى خاتمه، وبين انك بدك تروح مباشره لقلبك شو بيحكي لك وتكتب بسرعه وتعطيهم المعلومه باسرع وقت ممكن. وهذا هو الصعوبه اللي عم بتواجه الاعلام هلا في الوطن العربي. انا اول ما دخلت الاعلام كنت ممكن اقعد في المقال 4 ساعات تاخلصه، لانه انا بعرف انه ثاني يوم مقالي راح ينشر، ثاني يوم الناس راح تشوفه. لكن هلا انا ما معي حتى 4 دقائق حتى اخلص المقال، واذا بدي استخدم متلازمه الراس الناطقه مش هخلص ب4 دقائق. عشان هيك العلم بيقول لي روح مباشره لقلبك، ايش بيحكي لك، اكتب بسرعه من خلال قلبك مش من خلال عقلك، اعطي الماده عاطفه وانتجها بسرعه عشان الناس بدهم اياها بهذا الشكل. شو احلى ايام قضيتها بقول لك في الاعلام الورقي، لكن شو اكثر ايام شعرت فيها بالانجاز السريع؟ بقول لك لا، لما عملنا كوره تي في انا والدكتور محمد مطاوع، كنا نشوف الفيديو يجيب ملايين المشاهدات، هو مدته فقط دقيقه او دقيقتين، بلشنا نشعر بالانجاز السريع، قديش الانجاز هذا ممكن يوصل لابعد مدى. شكرا على الإجابة. اسمح لي أترجم للحضور والمشاهدين. Mr. Hussam was shedding his light on the experience of would I be more attracted to the classical ways of handling media through newspaper, radio, and TV, or accommodate the new ways of promoting athletes? While he's torn between both, he misses the old ways of doing it as he grew through it, but he is also looking at it as an opportunity to accommodate the fast and speedy ways of getting to people these days through digital content, where it can actually make it quickly with millions of views in minutes, and make people feel engaged with the latest and greatest about each athlete, each activity, each club they might be actually following. And that is a great advancement. It's a great achievement for the media. He also feels that we can't let go of the classical ways of conducting this business, but we have to accommodate the new ways equally and make them more prevail to the new generation and how they foresee this. I believe we have some Dana, if you want to interested in asking questions. Starting with Dana, would you like to go ahead and ask a question, please? Yeah, thank you, Mr. Hussam, for your presentation. You actually give us a hint about how the media think and understand the let's say, sport media. But I'm gonna ask you from different perspective. I'm gonna go back to my roots as an athlete. From an athlete perspective,
do you think exceeding the athlete privacy and talking about his life and personal life is a good thing for the athlete? It might have negative, let's say, side effects for them, putting pressure on them, even releasing some private things for them. So what do you think about it? Of course I respect your question. بحترم كتير سؤالك لأنه سؤالك your question is coming from your يعني side of point of view. أنا عارف إنه هذا الشيء مهم جدا، بس أنا بدي أحكي لك معلومة، بدي أحكي لك رقم. I will tell you a number. Okay. Ronaldo scored a goal. Okay. Ronaldo get divorced. أنو أكثر حيشوفوه الناس؟ get divorced and sorry بدي أقاطعك أحكي كمان أزيد على حكيك أأكد to agree with what you have said. In the social media now we see the reality shows have lots of viewers. When you talk about the personal life and the reality shows, it has much more viewers than another show who shows, for example, talents or any other thing. But at another point, it affects the clock. صحيح. ده أنا بأكد هون بيجي دور الإعلامي إنه how he can respect the athlete، كيف بقدر أقدره وأحترمه حتى لو بدي أحكي عن حياته، قديش بكون عندي أنا قيم حتى أحترمه وأقدم له أفضل ما يمكن. ما بدي أحرم الجمهور من إنه يتعرف على هذا الرياضي وإنه يتعرف على حياته، بنفس الوقت بدي أظهر أحسن ما موجود عند هذا الرياضي. أنا كنت قاعد مع حسام القروج، بجوز هشام القروج أمريكان أثليتيك، جاب أولمبيكس جولد. قال لي أنا المقالات اللي بحتفظ فيها حتى الآن مش المقالات اللي حطمت فيها أرقام قياسية، المقالات اللي كانت تحكي فيها عن أمي، عن والدي، عن أهلي، عن أسرتي. بحتفظ بهاي المقالات لأنها كانت هاي المقالات بتقدرني، كانت هاي المقالات تجعل مني إنسان فوق العادة، وأنا سفير لأهلي. قديش أنا كصحفي بقدر أقدم فاليو لهذا النجم أو لهذا الرياضي بإني أظهر أفضل ما عنده في حياته، مش بس الفضائح للأسف ومش بس الأشياء السيئة. قديش بقدر أقدم أفضل ما عنده. هو هون بيجي دوري أنا كصحفي وقديش أنا عندي قيم ومبادئ وبحترمها. شكرا لك دينا على السؤال. شكرا أستاذ حسام. حتى ألخص للجميع. Dina was asking, as you heard, about how much information from a private life of an athlete can be shared, and is it the right approach to take? Mr. Hussam's point of view was the more personalized the media is, the more engagement from people would be. And I believe in between both opinions, which are both correct, there is a limit to how much should be shared and should be kept away from the media. But also he shared from his experience that many of the successful athletes found that their fame came through being open about their family and life without exposing much. And that's what gave them more the personal approach and engagement with their followers, fans, and community. We have Mr. Kamal Al-Hirsh has a question. Please go ahead. تفضل أستاذ كمال. السلام عليكم للجميع وشكرا على هذا الفورم المميز. أستاذ حسام، مثل ما تفضلت إنه توكينج سيندروم أنا بتفق معك فيها، لكن أنا بوجهة نظري هي سلاح ذو حدين، بحيث إنه هي ممكن من خلال التركيز على عدد معين من اللاعبين تحط الهاي سبوت عليهم، وهيك أنا باعتقادي راح يتم لنحكي تجاهل أو عدم تقدير كبير لعدد أكبر من اللاعبين اللي ما بيتم تسليط الضوء عليهم. هي نقطة ثانية اللي تفضلت فيها دانا، بحيث إنه ما في راح يكون في شوية اختراق من بعض لنحكي الغير مهنيين من الصحفيين في التطفل على حياة الرياضيين. هي نقطة. بالمقابل أنا بوجهة نظري إنه هي فرصة كبيرة للإيجنسيز والميديا، الإيجنسيز اللي بتدير أعمال اللاعبين والميديا، بحيث إنه
يفتح آفاق ثانية للاعب من ناحية إنه تسويقيا ممكن تكثيف الضوء على اللاعب أو الرياضي بغض النظر عن رياضته، ممكن أن تفتح له أو تأهله لا إنه يفوت تجارب احترافية، أو مثلا ممكن فترات معايش معينة مع أندية أو مع فرق أو وتحت يدين مدربين ممكن يكون أعلى منه أعلى من المدربين اللي في بلده بالخبرة، وبالتالي راح يتطور. ممكن شغلة ثانية إنه في حال حصل على عقود احترافية إنه يشارك في بطولات عالمية أو بطولات أفضل كمستوى من اللي بيشارك فيها حاليا مع بلده، زائد إنه ممكن تكون ذات أثر مالي من خلال الإعلانات لما يكون في تسليط ضوء إعلامي عليه أكثر، بالتالي اللاعب حيكون ترند أو الرياضة حيكون ترند، وبالتالي شركات الإعلانات أو شركات التسويق حتكون عليه بشكل أكبر، بالتالي هذا دخل آخر له. وشغلة أخيرة اللي هي إنه ممكن تكون مؤثر سواء إيجابي أو سلبي على نفسيته، من خلال إنه في حال لما يكون هو ترند، بمعنى آخر إنه ممكن تلاقي فانز كثير عم بتفوت عليه، سواء فانز له أو فانز ضده تفوت عليه، يا إنه ترفع نفسيته من خلال المسجز أو نحكي الانتراكشنز اللي بصير بينهم وبين صفحاته أو بين أخباره اللي بتنتشر على السوشيال ميديا. ممكن إنه بالعكس. شكرا جزيلا، بس حابب أسمع رأيك في Please translate fast. اسمح لي كمال أستاذ حسام before you start التركيز. Mr. Kamal was more interested in seeing that the focus continues to be on the professional path of the athlete rather than engaging in social focus. That should and will enable for his career to flourish above and beyond through professional channels with less hassle on his side, with handling social matters that might change quickly in his life. That might be a safer path, yet it is not less important or more important. There should be an equilibrium. We leave it to Mr. Hussam to respond to that as well. Okay, thank you. خليني أحكي لكمال شغلي، إنه في دراسة عملتها البي بي سي قالت فيها إنه إذا بتسلط الضوء على اللاعبين وهم صغار وعلى حياتهم الشخصية بالذات، إيش بيساعدهم إنه لما يصيروا نجوم في المستقبل ما يضيعوا في إحنا بنسميها مغريات الشهرة أو مغريات إحنا بنلاحظ إنه في عنا لاعبين في الأردن حققوا الشهرة الكبيرة في سن معين، ما قدروا يتحملوا حجم هاي الشهرة. أنا ما بدي أذكر مثال، بس إحنا في عنا لاعب أولمبي فاز بذهبية، بعد ما فاز بالذهبية حياته تحولت لجحيم، لأنه ما قدر يتعامل مع حجم الأضواء الكبير اللي إجا عليه فجأة بعد ما كان ما بيعرف أي شيء من هاي الأضواء. الفكرة هون إنه أنا بدي أعامل اللاعبين الصغار من بداية حياتهم، بدي أعاملهم بمنطق العاطفي، بدي أحكي معهم عاطفياً، بدي أحكي عن حياتهم، بدي أحكي عن نشأتهم، بدي أحكي عن ظروفهم العائلية، بدي أعودهم على هذا النوع من الأضواء، بدي أعودهم على هذا النوع. ليش؟ لأنه أنا بساعدهم بثلاث أشياء. أول شيء بساعده إنه يبدأ يفهم شو معنات إنه أنا شخصية عامة. ما معنى أن تكون شخصية عامة؟ شو يعني إنك تكون حدا كل الناس بتعرفك؟ ثاني شيء أنا بدي أفتح له طريق الشهرة، بدي أخلي الناس تعرفه عشان يحصل على السبونسرز اللي أنت حكيت عنهم، يشعر بأنه قادر على جلب المستثمرين والناس اللي يدعموه، اللي يرفعوا من مستواه ويوصلوا لأكبر مكان. والنقطة الثالثة وأهم نقطة، إنه أنا مقدار ما برفع الوعي عند الناس بالنجوم، مقدار ما برفع الوعي بالرياضة. أحيانا بتكون لعبة ما إلها أي قيمة، لكن نجومها بيعملوا لها قيمة، اللي بيحققوا إنجازات هم اللي بيعملوا قيمة لهي اللعبة، وهذا شيء مهم جدا أنا لازم أشتغل عليه. هدول الثلاث مناحي بتدفعني إني أنا أبدأ أفكر بمتلازمة الرأس الناطقة، أشيلها من طريقي حتى وأنا بتعامل مع أصغر اللاعبين وأقلهم شهرة، مش بس مع النجوم. شكرا جزيلا. اسمح لي ترجمة. Mr. Hussam was shedding a light on a study that BBC actually conducted for young athletes, and how social engagement can get them more acquainted with fame and how to handle the demand on their time and attention. In addition to, he also mentioned an example
of an athlete that he knows, without mentioning name, that when he's got to the Olympics and won the gold medal, he could not cope with the attention that he received, and it was more of a bad experience for him. That requires preparation, coaching, engagement at early stage. He also mentioned that giving, again, he focused on the balance of, you need to give sport the character that it receives through you, even if the sport was a simple sport, but the character of the athlete standing behind it can actually enlarge it. And we see that some of the sport figures in the world make the sport or break it because of their personal engagement with that sport. I hope I've done what it takes to translate the great ideas that Mr. Hussam has brought to the table. I can't thank you enough, Mr. Hussam, for your contribution today. It's been such a pleasure to have you. Thank you. And with this, we'll bring this session to a conclusion. Thank you very much, and you have yourself a wonderful day. Thank you. Thank you very much.